السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله، نتوما وليداتكم والاهل ديالكم المتتبعين ديال الاسرة في الباديه. شكرا لكم جزيل الشكر، شكرا على المتابعة ديالكم وعلى الاشتراكات والتعاليق الزوينة. بغيت ربي يحفظكم ويسر امركم ويستركم دنيا واخره. مرحبا بكم الجداد والقدام، واللي دخل جديد يشترك في القناة ما فيها باس، ضروري ضروري تفعلوا الجرس يا احلى متتبعين خواتاتي وخوتي، فضلا ليس امرا. الله يستركم خوتي العزاز، نتمنى منكم تدعموا لي القناة وتطلعوا وتكملوا الفيديوهات من الاول حتى الاخر، ونتمنى ما نكونش ثقيلة على قلوبكم، نكون خفيفة على قلوبكم. المهم ان شاء الله فكرت باش غنولي كما قلت لكم في الفيديو السابق، نولي اي حاجة نشاركها معكم. المهم هاد البلاصة تي بغيت نشاركها معكم علاش لا، ولكن واحد الروتين ما نقولش لكم متعب، واحد الروتين متعب والعجاج، وما نقولش لكم اخوتي العزاز. والله قلت انا علاش ما نشاركوش معكم هاد البلاصة. هنا راه مصايباها كما كنقولوا حنا في البادية عشاق. المهم اللي ما كنحتاجهاش كنحطها هنايا، ولكن كديرها انا كنت كننج فيها، يعني كنسدي فيها المناجج وداكشي ليا ماشي لشي حد. ومني ما بقيتش سديت دابا شي عام ولا شحال كما كنقولوا حنا كنسديو السدوه هي المنجج، ما بقيتش درت المنجج وانا ندخل هذاك الطروفه ديال الثوب، كنشريوهم من المعامل وكنديرهم ديال الكانيش، كنديرهم ضربيات وداكشي، وهما اللي دخلتهم. هذا الشيء هو اللي خرجت منها. المهم راني فكرت باش غادي نصايبها ونريكلها وننضيها ونغطيها بالميكا، ونقدر نفرش فيها حتى حصيره، ولا بغيت نسدي فيها نسدي فيها ونجلس فيها. الصراحة نجلسوا فيها بحال بنهار ونشربوا فيها اتاي، علاش لا؟ انا كيعجبني هادشي والله العظيم. ولكن الخوت والخواتات راه لما درت شي حاجة بيدي راه ما كاينش اللي غيديرها ليا. راه واخا تشوفوا يوسف راه ما عندوش مع هادشي، صافي راه سالي راسو يوسف كاع ما عندو مع التخرفيق وهذا الشيء اللي كندير انا. ديما كنطلبو كل نهار كيقول لي ماما اليوم غدا اليوم غدا، صافي وانا يطلع لي الدم. قلت على نبقى نتسنى فيه غنصايبها لراسي وغنفيلمي راسي. ايوا المهم كما كتشوفوا كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر تماره. المهم انا راه ساليتها غنكملوا ليكم، غنصايبها ونكملها. الا ما ساليتش ان شاء الله الفيديو الاخر نكملها ونصايبها ونوريكم الشكل النهائي ديالها كيفاش غادي تولي. يلا خليكم مع الفيديو وندير الموسيقى. كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، نبقى نقولها لكم ونعاود نقولها علاش لا، راكم خوتي وخواتاتي والله الا ما قلتش لكم نتوما لما غنقول. ايوا المهم يلا خليكم مع تماره، واش من تماره. يلا الروتين الحقيقي. خليني من الروتينات ديال البونج، هذا هو الروتين الاصلي. المهم اخوتي واخواتات، شكرا لكم على المتابعة ديالكم، وما تنسوش الاشتراك والتعليق واللايك في القناة، فضلا ليس امرا منكم. شكرا لكم جزيل الشكر. المهم نتمنى يا ربي يعجبكم فيديوهات ديالي وما نكونش ثقيلة على قلوبكم، وان شاء الله الفيديو الجاي نكمل لكم الكماله، ونتمنى لكم الخير خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. يلا نخليكم اخوتي على خير، بسلام عليكم، فرجه ممتعة، تهلاو في ريوسكم، تهلاو في وليداتكم وفي عائلاتكم، واللي مريض الله يشافيه، واللي ميتين اللي والدين الله يرحمهم يا ربي برحمته يا ارحم الراحمين، واللي مسجون الله يفرج عليه يا ربي في هذا النهار. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى.